جديد، ربي يبارك. موديلات تاع 500 كنا نبيعو فيهم حنا 490 في الحانوت، هي كانت partout فوق ال 500، حنا نهضروا على 490. حنا كانت 490، من 490 رانا قلبناهم كيما راكم تقراو في les prix خاوتي 260 خاوتي. في المنام، في المنام، في المنام تروحي اي خياطة تعطي لها سلعه من عندك وما تخرجها لكش هكذا، وإلا خرجت لك هكذا راح تلحق لك فوق ال 500 وزيادة. خاوتي السلعة هذه profitez وقد ما تقدروا، سلعه تاع عيد ما شاء الله. المحل تاعنا محل سيرين لتجهيز العرائس راه متواجد في حي ميكاتون ما شاء الله، بالقطيفه ال marbré يجي cintré évasé، les tailles standard، تلبس من ال M حتى لل double XL كيما راكم تشوفوا خاوتي. دوك نزيد نقدم لكم بشوية ونعطيكم الكمية راهي متوفرة. مرحبا بكم عندنا، نعطيكم à peu près la finition خاوتنا باش تشوفوا الخدمة، ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا خاوتي، شوفوا الخدمة، شوفوا سلعة ما شاء الله ما شاء الله، سلعة حية. هذه تتلبس 3 saisons، تتلبس ربيع خريف وتتلبس في الشتاء. خاوتنا رانا على بالنا باللي هذه الخطرة العيد راه حيجي بارد، اللي ما دارتش l'affaire في les modèles هذو طفرت فيها. شوفوا خاوتي، شوفوا الخدمة ربي يبارك، شوف ما شاء الله بالحجرة الحرة كامل. وتبعونا ال live للاخر، راه عندنا des modèles واحد اخرين دوك نزيدو نعطيهم لكم. jamais درقنا les prix والله، ديما ما فيشين les prix تاعنا في الحانوت. مرحبا بكم عندنا، راكم تشوفوا في الموديلات هذو خاوتي، خدمة ربي يبارك في ال manches كيما راكم تشوفوا، les couleurs ما شاء الله دوك نعقبوهم لكم. والسومه درنا لها solde خاوتي، نعطي لكم الالوان هذو اللي رانا مصطالينهم برك، وكاين الوان واحد اخرين، كاين في ال bleu vert، في l'aubergine، كاين في الموف، كاين في ال grenat، في الروج، في ال bleu roi، في ال noir، كاين في ال jaune moutarde. الوانها ربي يبارك خوتي ما شاء الله، كل موديل قلت لكم عنده الوان ربي يبارك في اللبسه تاعها ما شاء الله كما راكم تشوفوا خوتي. والكميه متوفرة، مرحبا بكم عندنا خوتي. عندنا les modèles هذو، السلام عليكم. عندنا les modèles هذو خوتي، الشتا هذا عقبناها ما شاء الله، تمشي سلعه بال quantité خوتي، اللي تدي حبه واللي تدي 6. السومه لي 260 ل 290، الشفافية تامة خوتي. كاين les modèles هذو ثاني دايرين لهم 360 ما شاء الله. شوفوا خوتي، شوفوا الخدمة ربي يبارك، شوف تحفة تحفة، يجيب ال plissé، كاين اللي يجي évasé. شوفوا خوتي، شوف ما شاء الله خاوتي. وعندي affaire ثاني ما شاء الله، جلابه قاطفه ما شاء الله، la finition 10 sur 10، les tailles من L حتى ل 3 XL، والسومه هبال خاوتي 190,000. finition لبسه les tailles ما شاء الله. مرحبا بكم عندنا خاوتي. ندير لكم اطلالة خفيفة على les modèles اللي عندنا كما راكم تشوفوا في القفاطن. عندنا تاع الترك تاع المروك، عندنا les robes caftan. عندي affaire ما شاء الله خاوتي، هذا والله غير بعناه 850,000. chargé avant arrière يجي poisson كما راكم تشوفوا، poisson بالطرز والحجره الحرة. ظهره ثاني راهو معمر، سامحوني ندير في ال live وحدي. السومه درنا له غير 490,000 خاوتي. عندنا منه كمية 21 حبه. مرحبا بكم عندنا خاوتي كما راكم تشوفوا في les modèles. نعقبكم اطلالة خفيفة، البلوزة، القندوره، فرقيني، عندنا بالشعره، عندنا بالفتله ما شاء الله خاوتي. مرحبا بكم عندنا خاوتي كيما راكم تشوفوا. ندير لكم اطلالة خفيفة على المحل. كاين الشمسات، كاين خاوتي، كاينه هذه ثاني راه دخلوا الالوان تاعها، دارت ضجه و succès عظيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خاوتي. les prix راني ما فيشيهم، راني مدرك حتى حاجة. اللي عينها في الموديل والله تشوف ال prix تاعو، دير capture d'écran وتزومي تعرف ال prix تاعها قدنا خاوتي. هذا الموديل ثاني شوفوا خاوتي ربي يبارك، هذا ثاني مشى لي fort. شوفوا les manches تاعو كيفاه يجي cintré évasé بالحجره، والسومه تاعو ما شاء الله 390 الف. خاوتي هذا ثاني من الفوق للتحت بالحجره، سومه غير 390 الف. بارطاجيو لنا ال live خاوتي. خاوتي عندنا سكادا هذه حاليا رانا مديرينها promotion 390 الف، حاجة مليحة. عندي واحد l'affaire ان شاء الله كنت تصلح نشبعكم بهاد les modèles بالذات اللي راكم تشوفوا فيهم بسومه خيالية. قولوا ان شاء الله. خاوتي عندي موديلات ما شاء الله العرايس للعيد، تفضلوا مرحبا بكم عندنا في محلات سيرين لتجهيز العرايس. كما راكم تشوفوا خاوتي السلعة وسومه. عندي كيما خاوتي ما يخفاش عليكم عندي بيجاما importation ثاني خاوتي دير 290 عند محلات سيرين غير ب 190. عندي les modèles هادو شوفوا خاوتي ثاني، عندي هذا ال deux panneaux، ال deux panneaux هذا ما شاء الله خاوتي. راني وحدي سامحوا لي برك. كيما راكم تشوفوا ما شاء الله خاوتي هذا السومه تاعو غير 480 الف، وكي تجي للحانوت راهو يبان لك خير من راه في التصويره. راهي زاد دخلت هذه خاوتي، هذه ثاني سومتها غير 590 الف ب les couleurs، فيها les tailles من ال S حتى ل deux XL. خاوتي بلا ما ننساو لكم العبايات، عندي عبايات ربي يبارك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خاوتي تلبسي تتمتعي، السومه تاعهم ربي يبارك واللبسه تاعهم ربي يبارك. مرحبا بكم عندنا، نديرو لكم ديما اطلالة على المحل كما راكم تشوفوا خاوتنا. عندنا ال solde، عندنا السلعة ما شاء الله. عندنا هذا خاوتي ال poisson ثاني، هذا راهو chargé كما راكم تشوفوا في الصدر les manches وحتى في الظهر. هذا ثاني راهو سومه خيالية 390 الف، فيه 6 couleurs كما راكم تشوفوا خاوتنا. مرحبا بكم عندنا في محلات سيرين لتجهيز العرائس بولاية سطيف. خوتي قبل ما نحبسوا الفيديو ونكملوا، راهي عندنا سلعة ثاني تاع السلة ما شاء الله، قطيفة royale بالحجرة خاوتي كيما راكم تشوفوا، تحفة تحفة. السومة تاعهم هادو تاع السلة غير 140 140 الف، 140 الف. مرحبا باش نطلقوا في les lives، سامحونا. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.